أحيانا يظلمنا القدر، لا لا تعملها، يكشف لنا الخيانة والكذب. كان عم يخوني، عمري كله راح على الفاضي. يأخذنا في طريق مجهول ويوقعنا في غرام موجع. زوجك المرحوم محمد يلمظ بيكون زوجي أنا كمان. كل اللي عم يصير هم علينا كلنا. خريف الحب، من الاثنين إلى السبت 10:30 مساء، والجمعة 3 حلقات متتالية بعد الأخبار على الجديد.